في الحلقة دي وأثناء التسجيل حصلت حاجة في منتهى الغرابة، وكلنا في الاستوديو اتفاجئنا. تابع معانا الحلقة وكأنك ما سمعتش حاجة، واتفاجئ معانا وشوف ايه اللي حصل. الحلقة اللي فاتت، الحلقة رقم 2، اخترنا اننا نتكلم في الكومن ميس للمية، وقلنا ان في كومن ميس بتقول ان الاكزيتيف ووتر مش بتفلاشز اوت كل التوكسينز، وسألنا مين المسؤول عن الديتوكسيفيكيشن في جسمنا، وقلنا ان الليفر والكيدنيز هم المسؤولين عن الديتوكسيفيكيشن. وكان اخر سؤال ايه هي السيمبتومز بتاعة الديهايدريشن، وقلنا ان السيمبتومز بتاعة الديهايدريشن هي التايردنس والديزينس. بس كفايه، انا مش فاهم حاجه. صوت دخل علينا ما نعرفش مين حضرتك. مين ممكن نتعرف بحضرتك؟ انا المشاهد اللي بيتفرج على البرنامج دلوقتي، ونفسي اتكلم انجليزي بطلاقه، بس بطريقه برمجه العقل الباطن. حضرتك عايز فعلا تتكلم انجليش بطلاقه؟ ايوه يا مستر اشرف، واتفرجت على كل قنوات تعليم اللغه الانجليزيه، سواء القنوات العربيه او الاجنبيه، وزي ما بدخل الحلقه بطلع منها. معظم القنوات دي بتقدم معلومات قيمة جدا وكلمات جديدة جدا وجمل مفيدة صحيح، بس في الاخر مش بتكلم انجليزي. قلت اشوف حكاية العقل الباطن اللي قناة الجامعة اخترعتها دي. حضرتك قلت انا مش فاهم حاجة، وده طبيعي لانك ما شفتش الحلقة التانية، الحلقة اللي فاتت على طول قبل دي. بصراحة اتفرجت على اول 3 دقايق من الحلقة اللي فاتت وبعدين طلعت، ودلوقتي دخلت الحلقة الثالثة على طول. الحلقة دي يعني ما فهمتش حاجة. رد انت يا عم سحلب. دي عالم بتتدلع، قلتها احسن، لانها بتدخل الحلقة دقيقة ولا دقيقتين وتخرج، مش بتستفيد من الحلقة، يعني بتضر نفسها وفي نفس الوقت بتضر القناة، لان اليوتيوب بياخد فكرة سيئة عن البرنامج ومش بيرشحه لحد محتاج فعلا للمحتوى ده. واحنا كاتبين الجد يدخل واللي مش جد بلاش يدخل. نسو يعني اعمل ايه دلوقتي؟ اولا تتفرج على الحلقة اللي فاتت على طول وتتفاعل معانا، يعني لما نقول لك رد علينا بصوت عالي توقف الفيديو وترد فعلا بصوت عالي. ثانيا في تمرين في نهاية الحلقة التانية انك تتكلم مع الشات جي بي تي بجمل محددة احنا حطيناها في التمرين، والشات هيرد عليك. هتكرر التمرين ده على قد ما تقدر. وعلى فكرة في وصف الحلقة التانية هتلاقي رابط تقدر تحمل التمرين من الرابط ده، وهو عبارة عن صورة. حط الصورة قدامك على شاشة الكمبيوتر وافتح الموبايل وابدأ نفذ التمرين وانت باصص للصورة اللي قدامك على شاشة الكمبيوتر. ما عندكش كمبيوتر، اكتب التمرين بايدك في النوتة بتاعتك، اتعب شوية معانا، وافتح تطبيق الشات جي بي تي على موبايلك وافتح السبيكر وابدأ اتكلم مع الشات جي بي تي والنوتة قدامك، وكرر التمرين اكتر من مرة لحد ما تتكلم من غير ما تبص على حاجة، ويوم بعد يوم مستواك في الكلام هيتقدم. وبعدين اتفرج على الحلقة دي، الحلقة الثالثة، هتلاقي نفسك فهمنا جدا. فاصل علشان المشاهد ده فصلنا. انت هدفك تتكلم انجلش، يبقى اتعب شويه معاك ونفذ ال3 لازم دول. لازم تتفرج على الحلقات بالترتيب، لازم تكتب ملخص الحلقات في النوتة بتاعتك وبايدك، لازم تتكلم بصوت عالي وتتدرب كتير، وبكده تتكلم فعلا بطلاقة. النهاردة بقى في الحلقة الثالثة هنتكلم عن السيمبتومز بتاعة الهايدريشن مش الديهايدريشن. مستر اشرف اسمح لي لو سمحت. حضرتك تاني اتفضل. انا المشاهد، انا اتفرجت على الحلقة اللي فاتت 3 مرات، واقدر اقول لحضرتك ان الاكسسيف ووتر مش بتفلاشز اوت كل التوكسينز، وان الليفر والكيدنيز فعلا هم ريسبونسبل فور الديتوكسيفيكيشن، واننا لازم نشرب رايت اماونت اوف ووتر علشان نستفيد بالهيلث بنفيتس للميه، ونتفادى ان يجيلنا ديهايدريشن وما يجيلناش اي سيمبتومز للديهايدريشن زي التايردنس والديزينس والدراي ماوس والهيديك. هيديك دي كلمة جديدة، فعلا الهيديك من السيمبتومز بتاعة الديهايدريشن،
بس احنا ما قلناش كلمة هيدك في الحلقة التانية، عرفت الكلمة دي ازاي؟ ما انا عرفت كلمة هيدك لما اتكلمت مع الشات جي بي تي، وعرفت كلمات تانية كتير. ده اتضح ان الكلام مع الشات جي بي تي متعة. في اول تجربة ليا كنت متلخبط، بس لما كررت التجربة اكتر من مرة وفي خلال يومين بس الرهبة راحت وبقيت اتكلم عادي جدا، بس في حدود التمرين الحقيقة. واللي كان بيسمعني كان بينبهر علشان كنت بفتح السبيكر، وكل اللي في البيت كان سامع الحوار. دول مسميني في البيت دلوقتي المترجم الفوري. انا هعمل شير البرنامج ده لكل اصحابي، بس زي ما حضرتك قلت يا مستر اشرف. You're in the right place to learn English. You'll speak fluently, just like a native speaker. Just follow us and join in with your voice. لازم اتدرب بنفسي، امال اتكلم بطلاقة ازاي؟ معنى كده انك اتدربت واتكلمت مع الشات جي بي تي بنفسك. طبعا. احكي لنا تجربتك علشان كلنا نستفيد وبالتفصيل. اول حاجة عملتها ان اتفرجت على الحلقة التانية كلها كاملة وقعدت 30 دقيقة، وكل شوية كنت بوقف الفيديو علشان افكر في الفوازير وارد بصوت عالي. وفي نهاية الحلقة بصيت في الوصف، لقيت رابط التمارين، رحت ضاغط عليه وداني للجوجل درايف بتاع حضرتك. ضغطت على ايقونة التنزيل دي ونزلت الصورة. وقبل ما اتكلم مع الشات جي بي تي كان لازم احضر الجملة اللي هقولها. بصيت على الجدول اللي تحت لقيته مكون من 8 اجزاء. فهمت ان كل الكلام اللي هقوله للشات جي بي تي عبارة عن 8 اجزاء. الجزء الاول can you make. الجزء رقم 2 هنا بقى بختار، وانا اخترت كلمة to. بقت الجملة can you make to. الجزء رقم 3 simple sentences using the. الجزء رقم 4 اخترت كلمة word لان كان في دماغي ان اختار كلمة واحدة. الجزء رقم 5 اخترت كلمة dehydration. الجزء السادس ما فيهاش الا كلمة use. الجزء السابع اخترت 4 كلمات في الجملة، اخترت رقم 4. الجزء رقم 8 والاخير ما فيهوش الا جملة واحدة word in each sentence. بقت النتيجة النهائية can you make 2 simple sentences using the word dehydration. Use 4 words in each sentence. وقبل ما ادخل في الشات للمرة الاولى فضلت اقولهم كتير، وفتحت الشات وقلت المقدمة مرة واحدة، المقدمة اللي في المربع الأخضر. Hello? Hello, how can I help you today? I am a beginner. I only know these words. Common mess, excessive water, flush out, toxins, liver, kidneys, responsible for detoxification, dehydration, symptoms, dizziness, tiredness, health benefits, importance. So, can you make one simple sentence using the word dizziness? Use 4 words in each sentence. Sure. Dehydration can cause dizziness. Can you say it again? Of course. Dehydration can cause dizziness. Thank you, ChatGPT. You're welcome. If you need more help, just let me know. وبعد ساعة كررت التجربة وهكذا لحد نهاية اليوم. لقيتني بقيت أتكلم عادي جدا، وفي اليوم التاني كررت التجربة وصعبتها شوية، يعني بدل كلمة كنت بختار كلمتين في الجملة. حقيقي شكرا يا مستر أشرف. وده المطلوب من كل مشاهد، انه يدرب نفسه علشان يكتسب المهارة دي. النهاردة بقى مدام وزة هتعلمنا تمرين جديد وبسيط، وهننهي الحلقة على طول. اتفضلي يا مدام وزة. النهاردة هنتدرب على نفس التمرين اللي فات، بس هنضيف جزء صغير مهم. لما كنا بنسأل الشات جي بي تي can you make، الصيغة دي عامية وبسيطة شوية،
بس مع الصحاب ممكن نستخدم صيغة تانية للطلب، زي ما أقول give me 3 simple sentences. أو صيغة طبيعية جدا بين الأصدقاء إن أنا أقول I want أو wanna. وفي صيغة مؤدبة كمان زي I'd like 3 simple sentences. I'd like 3 simple sentences. وفي كمان صيغة أنا شخصيا بستخدمها كتير لما أطلب حاجة من حد، صيغة مؤدبة جدا ومهذبة جدا وتنفع في كل المواقف العامية والرسمية، وهي would you mind making 3 simple sentences. هل يضايقك؟ ممكن لو سمحت هل يضايقك انك انت تعمل لي 3 جمل بسيطة؟ خدت بالكم make بقت making. التمرين الجديد هتلاقيه في نهاية الوصف بتاع الحلقة، نزله واتدرب كتير واتكلم مع الشات GPT كتير قوي، واطلب بكل الطرق اللي اتعلمتها النهاردة لحد ما تتدرب على جميع صيغ الطلب. وانتظرنا في الحلقة الرابعة. التعليقات مهمة جدا لينا ولحضرتك، واعمل شير لكل الصحاب، وبالتوفيق وسلام.